كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. هل يوجد آية في القرآن تمدح من آمن بإمامة الآئمة الاثني عشر؟ طلبنا من الشيعة مرارا وتكرارا أن يثبتوا لنا ولو بآية واحدة إمامة الآئمة الاثني عشر من كتاب الله تبارك وتعالى، فلم يجيبوا علينا. ثم طالبنا منهم أن يثبتوا لنا ولو بآية واحدة كفر من أنكر إمامة الآئمة الاثني عشر التي كفرونا عليها، فلم يردوا علينا. ثم طالبنا منهم آية في القرآن تمتدح الآئمة الاثني عشر، فلم يردوا علينا. واليوم نطالبهم بآية واحدة تمدح من آمن بالإمامة التي ينادون بها، أو آية تثبت ثواب من آمن بالإمامة التي ينادي بها الآئمة الاثني عشرية. فهل سيجيب علينا؟ الحكم لك أيها الشيعي العاقل.